ورجعت لكم بفيديو تاني. طبعا انا دلوقتي حطيت الحمامتين تمام، كل واحده في عين تمام. طبعا ما عنديش ولا مكلف ولا عندي مزجه تمام ازج واكل بيهم. الحمام ده ما اكلش وعايز ياكل دلوقتي، لان صاحب المكان ده بيجي زي دلوقتي التوقيت دلوقتي 11 12 واحده انت عايش. طيب هعمل ايه؟ تعالى اقول لك على حاجه. دلوقتي التوقيت بتاعنا تمام الساعه كام؟ الساعه 1 بالظبط، يعني بالليل عندنا في مصر مفيش حد فاتح يعتبر تمام، من بتوع العصافير والكلام ده. طب انا اعمل ايه؟ هقول لك على حاجه. دلوقتي انت في مكان مفيش فيه فخار، لازم تتصرف. الغاوي اتصرف. طيب بص، هجيب جزازه كده، خليك معايا. هجيب جزازه كده، ازازه الميه تمام، ابقى غطا من فوق. ازازه الاكل لا، دي هخليها اكل، هخليها اكل. يبقى انا اعمل ايه بقى؟ اخليها اكل. هقفل الغطا كويس عشان تبدا تشتغل معاك بكل سهوله، وتخلي بالك وانت بتعملها عشان ما تجيش تدعي عليها وفي الاخر تتعور وتقول منك لله ايه يا عمده. ماشي، انا كده ايه بقطع اهو وبظبط تمام القطعه بتاعتي عشان خاطر برضه اخلي مساحه الحمامه تدخل دماغها تمام. الحمامه تدخل دماغها وتقدر تاكل هنا. طيب بتاعت الميه هتبقى واحده زي كده مثلا، مش شرط اي ازازه، دي او دي عادي، بس الفتحه هي بتفرق معاها الفتحه. بتاعت الميه هعملها فوق من هنا، هتبقى اخرها هنا كده، وده كله كده مفيش مسدود عشان خاطر الميه ما تتكبش مني تمام. عايز تعملها كده مش مشكله، بس يعني ارفعها شويه، ارفعها شويه. طيب عايز اثبتها تمام، عايز اثبتها. تعالى اوريك اثبتها ازاي. وليكن مش لاقي حبل ولا لاقي سلكايه ولا الدنيا معاك مش لاقي حاجه، اعمل ايه؟ ابسط حاجه. شايف انا عامل ايه؟ استك اهو، ده استك اتنين عملهم في بعضيهم خيط. هدخل الجزازه في الباب اهو تحت تمام، وهدخل استك اهو من تحت كده اهو، احزمها بالبلدي كده، احزمها اهو. خلي بالك انت المقلب ده موفر واحلى حاجه، شغل دماغك تكسب ايه دهب. بص بقى يا معلم، بعد ما ربطت كده اهو، انا منزل فيديو قبل كده على الجزازه دي. بعد ما ربطتها انا كده ممكن اعمل ايه بقى؟ اشغل دماغي على الطير، اشغل دماغي زي ما انا بدي، زي ما احنا عارفين طبعا بنكلي في نص ساعه ونشيل من قدامه الاكل، نقشر من قدامه الاكل. طيب هعمل ايه بقى؟ بكل سهوله بدل ما اشيل الاكل مثلا، لا الفها كده اهو وهلفها تاني كده اهو تمام. هلفها كده اهو، كده وشها فين؟ وشها اهو بره هنا مسدود اهو، مسدود. الفتحه فين؟ الفتحه عندي بره. يبقى انا كده اكني كلفت تمام، جلبت المكلف، جلبته ازاي؟ انا خليت وشها بره، طبعا هي مش عارفه تاكل من جوه، وشها بره، الاكل من جوه هنا اهو مش عارفه تخش. يبقى انا كده جلبت المكلف. لما اجي في ميعادي اكل واشرب واروح لافف، خليك معايا على الجزازه، واروح لافف الجزازه كده اهو وشها تمام. كده وش الكاك هنا على الوش اهو، كده الفرد هيقف هنا اهو تمام، هيقف وياكل تمام. والناحيه الثانيه احط واحده برده هنا بتاعت الميه هيشرب. يبقى انا كده تمام عملت ايه؟ شغلت دماغي، عملت مكلف وعملت مزجه وعملت مكلف كمان موفر. صدقني المكلف ده موفر، لو تعرف تعمله عندك تمام هيريح دماغك. مش كل شويه تجيب الاكل وتحطه بايديك تمام، لا انت بص اهو تمام، تلف كده يا باشا، كده المكلف تمام مفيش اكل تمام، اكل كده ايه متشال، تلفه كده يا باشا، كده الاكل تمام فيه وعارف ياكل ويشرب تمام، وانت كده اعتبر ايه حاطط له الكلفه بتاعته. لو عرفت افيدك وعرفت افهم ازاي اخلعك من المطب، يا ريت يعني ما تبخلش عليا باللايك بتاعك واعمل لي مشاركه، واستنى منك التعليق لو بقدر افيدك. السلام عليكم.